السلام عليكم الخوش، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. معكم توفيق مرماد، فيديو جديده. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوف معكم لا probabilité conditionnelle et la formule de Bayes. alors خليكم معايا في لا فيديو. Alors اول حاجه نطرقوا ليها الاخوان في لا فيديو ديالنا هو لو كونسيبت دو لا probabilité conditionnelle او الاحتمال الشرطي. باش يمكن لينا نفهموا هذا الكونسيبت مزيان غناخذوا واحد التجربه مثلا غناخذوا لي زيتوديون ديال واحد القسم. هذوك لي زيتوديون كلهم عندهم الباك، اوكي. وملي كنقول كلهم عندهم الباك يعني كاينين دي زوبسيون اللي هما ميكست. كاين باغ اكزومبل الناس اللي خداو سيونس فيزيك، كاين الناس اللي خداو مثلا اس في تي، كاين الناس اللي خداو ايكونومي، كاين الناس اللي خداو لاتر اي انسي دو سويت. غنجيو غنقول لكم كوا كيل اي لا probabilité، يعني شنو هو الاحتمال d'obtenir un étudiant qui a obtenu son bac avec mention bien, sachant que elle a été en sciences économiques. يعني شنو هو الاحتمال باش يمكن لينا ناخذ واحد الطالب اللي خدا الباك ديالو بواحد الميزه اللي هي بيان، sachant que بحيث ان يعني كاين عندنا واحد الشرط، اوكي. sachant que il a été en sciences économiques، يعني كان في لا برانش ديال لا سيونس ايكونوميك، اوكي، يعني في العلوم الاقتصاديه. دونك هذا مثال، يعني ضروري كتكون واحد لا كونديسيون باش يمكن لينا نفهموا يعني ولا باش يمكن لينا نعرفوا راه خدامين بلا بروبابيليتي كونديسيونيل ولا المقصود يعني بداك ليكسبيريونس راه هي لا probabilité conditionnelle, ok. Alors tout simplement la formule de la probabilité conditionnelle هي donc se présente de la forme suivante. Donc عندنا جوج ديال les événements، donc عندنا un événement A et un événement B. بيان سور ليفينمون اللي كيكون محقق هو اللي تيكون تحت من سلاش، هو ليفينمون بي. هذا هو ليفينمون اللي كيكون ديجا محقق، اللي كنقول لك ساشون كو راه هي هذه هاي ساشون كو. هذا هو ليفينمون اللي ديجا محقق، هذا هو ليفينمون اللي باغي نحسبوا الاحتمال ديالو، اوكي. الوغ لا probabilité دو ليفينمون ا ساشون ليفينمون بي، يعني الاحتمال باش يتحقق لينا ليفينمون ا ساشون كو ليفينمون بي اللي ديجا رياليزي اكو ايتيغال فورميلمون كتساوي تو سامبلومون هي لا probabilité دو ا انتر بي ديفيزي بار لا probabilité دو بي، اوكي. دونك الاحتمال ديال ا انتر بي مقسوم على الاحتمال ديال بي. دونك ديما ليفينمون كي ديجا رياليزي هو اللي كنقسمو على الاحتمال ديالو. الوغ غير واحد التروك ضروري ما تكونوا يعني عارفينو، سي كو الا بغيتي لانترسيكسيون انطلاقا من هاد لا فورمول هادي سي سامبل، يكفي انك دير جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين وتخرجها باغ لا سويت. يعني الا بغيتي انت الباس يكفي انك تضرب هاد الريزولطا في المقام اللي عندك هنايا وكتعطيك الباس ديالك، اوكي. دونك هذا هو المقصود بلا probabilité conditionnelle. Deuxième concept اللي خاصنا نفهموه هو لو كونسيبت دو لا فورمول دو بيز. يعني شنو المقصود بلا فورمول دو بيز؟ المقصود بلا فورمول دو بيز هو انه كتكون عندنا واحد بحال كنقول واحد النواه ولا كنقولوا واحد لاسباس، يعني عندنا واحد لاسباس يقدر يكون مثلا اونتربريز، يقدر يكون مثلا ايكول، يقدر يكون مثلا اوزين اي انسي دو سويت، اوكي. دونك في هاد لاسباس اللي عندنا كيكونوا عندنا دي زيفينمون دو باز، اوكي. تيكونوا عندنا احداث رئيسيه، يقدروا يكونوا جوج، يقدروا يكونوا ثلاثه، سا ديبون، يعني كيكونوا خارجين منهم دي زيفينمون دو باز، اوكي. هادوك لي زيفينمون دو باز بحد ذاتهم كنخرجوا منهم دي زيفينمون كونديسيونيل، اوكي. كنخرجوا منهم دي زيفينمون كونديسيونيل. يعني اون فوا انت ولا انت كتقرا لي لونسي وكتلقى بانه غادي بهاد يعني بهاد لونشينمون هذا، يعني غادي بهاد لا فاصون كيجي كيقول لكم كوار عندنا واحد ليكول، في ديك ليكول كاينين الناس اللي عندهم باك لاتر وباك سيونس وباك مثلا ايكونومي. هاد الناس اللي عندهم باك لاتر وسيونس ايكونومي كاينين الناس اللي نجحوا، كاين الناس اللي ما نجحوش، يعني منهم كنخرجوا دي زيفينمون كونديسيونيل، احتمالات شرطيه. اون فوا كتقرا لي لونسي وكتلقاه يعني غادي بهاد لونشينمون هذا كتفهم بانك راك غادي تخدم بلا فورمول دو بيز، اوكي. لا فورمول دو بيز ماشي شي حاجه اللي معقده، سي ان تروك اللي هو سامبل، وغادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش يعني كيكون دون ان اكزرسيس. الوغ باش يمكن لينا نفهموا لو تريتمون امبيريك ديال لا probabilité conditionnelle et la formule de Bayes غناخذوا واحد l'exercice, اوكي. و l'exercice il se présente sous la forme suivante. هو غادي نخليكم انكم تقراوه، اوكي.
الوغ كيف ما قريتوا الاخوان بان ليكزارسيس يعني المحتوى الرئيسي ديالو تو سامبلومون شنو هو سي كو قال لك عندنا واحد لي جون اوكي الوغ شوفوا يعني هاد الهضره اللي شرحت لكم بها قبيله ديال لا فورمول دو بيز هانتوما غادي تشوفوها يعني في لا سوليوشن ديالنا الوغ شنو عندنا دونك كوم كوا انا اختاريت يعني باش يمكن لي اونطامي لا ريبونس ديالي هاد لا فاصون اوكي وبيان سور كل واحد يقدر يسانتيزي لا ريبونس ديالو بواحد لا فاصون اللي هي زوينه الوغ اون بو ريزومي ليكزارسيس ديالنا بواحد لا فورم اوكي اللي هي لا فورم سويفونت يعني نقدر انا نلخص ليكزارسيس ديالي بوا سو فورم دو شيما انا اختاريت نلخصو سو فورم دو شيما وشيما كتسهل عليك بزاف انك يعني تعرف كيفاش تتعامل مع هذوك لي زيفينمون اللي عندك الوغ كما قلت لكم لاسباس ولا النواه هو لو زون اوكي عندنا هي داك لوزين اللي عندنا الو عندنا لو زون فيه شنو فيه 3 ماشين دونك عندنا لا ماشين ا اي لا ماشين بي اي لا ماشين سي وبيان سور هادوك لي ماشين كل ماشين وعندها الاحتمال باش يمكن لينا نصاوبوا فيها لا يعني لا بياس ولا نصاوبوا فيها داك لو برودوي الوغ الاحتمال باش نصاوبوا في لا ماشين ا الوغ الاحتمال باش نصاوبوا في لا ماشين ا ولا لو برودوي يخرج من لا ماشين ا هو 0.2 وباش يخرج من لا ماشين بي هو 0.3 ولا ماشين سي هي 0.5 الا درتوا لا صام ديال هاد لي 3 زيفينمون غادي تعطيكم 100% اوكي هادي 20% 30% 50% دونك لا صام ديالهم هي 100% اللي هي الوزين اللي عندنا اوكي اللي هو النواه الرئيسيه اللي عندنا الوغ كما قلت لكم ها هي النواه ها هما لي زيفينمون يعني دو باز الاحداث الرئيسيه هذوك الاحداث الرئيسيه غادي يخرجوا منهم دي زيفينمون كونديسيونيل الا قريتو مزيان شنو قال لك كوم كوا يعني لا probabilité que la pièce soit défectueuse est produite de la machine A ou elle provient de la machine A هي 0.05 يعني الاحتمال باش تكون ديك la pièce défectueuse sachant que elle a été produite par la machine A هي 0.05 وبالنسبه لي زوتر ماشين 0.04 هنا 0.01 اوكي وبيان سور هنا كندير واحد المفتاح باش يمكن ليا ولا باش يمكن لو بروف ديالي يفهم هاد لي سيمبول اللي حطيت هنا دو كوا يساجي باغ اكزومبل لو سيمبول A il disait que la machine A اوكي c'est-à-dire يعني la pièce produite par la machine A B c'est la machine B C c'est la machine C ou bien sûr D il désigne que la pièce soit défectueuse اوكي comme ça كنكون يعني سانتيزيت لي لونسي ديالي ولخصتو بواحد لا فاصون اللي هي ذكيه دابا عاد كيمكن لي نمشي نتعامل مع لي كيسيون ديالي alors la première question c'était quoi la première question جا وقال لكم quoi quelle est la probabilité que la pièce soit défectueuse alors هنا خصني نخدم العقل ديالي باش يمكن لا بيس تكون ديفيكتوز تقدر تكون ديفيكتوز وجايه من لا ماشين ا وتقدر تكون ديفيكتوز وجايه من لا ماشين بي وتقدر تكون ديفيكتوز كذلك وجايه من لا ماشين سي سيتادير يعني كنذكروا جميع الحالات الممكنه اوكي الوغ باش يمكن لي نعبر على هاد ليكسبليكاسيون سو فورم ديكريتور دو بروبابيليتي كندير تو سامبلومون بي دو دي سيتادير لا بروبابيليتي باش تكون لا ماشين باش تكون لا بيس ديفيكتوز بلوتو الوغ كما قلنا تقدر تكون ديفيكتوز اي بروفيان دو لا ماشين ا هاد الكلمه ديال اي كنعوضوها بالانترسيكسيون فيما كتكون عندنا يعني الاي كنعوضوها بالانترسيكسيون الوغ il peut être défectueuse et provient de la machine A ou يعني كاين لو دوزيام كا لو بلس نقدر تكون ديفيكتوز اي بروفيان دو لا ماشين بي وكاين ان تروزيام كا il peut être défectueuse et provient de la machine C الوغ هنا غادي نخدموا العقل ديالنا ونعرفوا كيفاش غنجبدوا هاد لي زانترسيكسيون تلقى من هاد المعطيات اللي عندنا بيان سور اوكي الوغ انا اختاريت لكم غير الاولانيه وبيان سور لي زوتر عندهم لو ميم كونسيبت يعني نفس الطريقه غادي نديرو الوغ كيف ما قلت لكم عندنا دي انتر ا كنقلب انا فين كاين دي مع ا دي مع ا كاينه في لا بروميير لين يعني في لو بروميير كا دي مع ا الوغ شنو عندي انايا فوالا انا درت لكم هنا ليكسبليكاسيون هنايا كتبت لكم كون كوا بانه لدينا بي دو دي ساشون ا وكيف ما قلت لكم يعني في لا بروبابيليتي كونديسيونيل يعني بي دو ا ساشون بي كتساوي لانترسيكسيون ديال لي دو ايفينمون ديفيزي بار ليفينمون كي ديجا رياليزي الوغ دي ساشون ا غتساوي هي دي انتر ا على بي دو ا ليفينمون ا هو اللي ديجا رياليزي الوغ تو سامبلومون هادي دي ساشون ا ديجا عندي لا فالور ديالها اللي هي 0.05 و بي دو ا ديجا عندي لا فالور ديالها اللي هي 0.2 شنو درت عوضت بهم تو سامبلومون في لي بلاص ديالهم وبقى لي المجهول هو هاد البسط هذا الا بغيت هاد البسط هذا يكفي انني
انني نضرب هذا في هذا جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. الوغ تو سامبلومون بي دو دي انتر ا كتساوي 0.05 فوا 0.2 يعني كما لاحظتوا درت هذا لو كا ضربته في هذا ها هو اوكي. وبيان سور يعني لا ميم ميثود بالنسبه لدي انتر بي ودي انتر سي. الوغ تو سامبلومون نشد هذا الريزولتا وغادي نعوضو في لابلاص ديالو وغادي نكمل على لي زوتر. الوغ دي انتر بي كتساوي هي دي ساشون بي فوا بي دو بي اوكي، و دي انتر سي هي دي ساشون سي فوا بي دو سي. ان رومبلاسمون نيميريك ديال هاد لي تيرم بيسكو ديجا عندنا لي فالور ديالهم من 0.04 فوا 0.3 نعوضها في بلاصتها، وهنا عندنا هي 0.01 فوا 0.5 فوالا. هنا عوضت كل حاجه في بلاصتها. ملي كنعوض كل حاجه في بلاصتها يكفيني نخدم غير كالكولاتريس ونحسب هاد لي تروك، هاد لو تروك نحطو هنا، هاد لو تروك نحطو هنايا، وكيعطيني ان ريزولتا فينال ديال 0.027 اوكي. دونك هذه هي لا بروبابيليتي باش تكون لا بيس ديفيكتويوز اللي هي 0.027، وكيف ما قلنا تقدر تكون ديفيكتويوز بروفيان دو لا ماشين A ولا دو لا ماشين B ولا دو لا ماشين C اوكي. دونك on a intégré les trois cas possibles اللي عندنا. Après, on passe vers la deuxième question. Alors, la deuxième question, c'est quoi? La deuxième question, comme quoi, quelle est la probabilité que une pièce défectueuse provient de la machine A? يعني قال لي شنو هو الاحتمال ديال واحد لا بيس ديفيكتوز تكون جايه من لا ماشين ا. يعني الحدث اللي ديجا محقق هو ان لا بيس راه عارفين نعلم ان بان لا بيس اللي ديجا ديفيكتوز اوكي. الوغ يعني خاص هاد لا كيسيون ملي نقراها نحللها بطريقه يعني منطقيه وبطريقه اللي هي كما كنقولوا كلين نقيه، ونحاول هذيك الاناليز اللي درت نحطها سو فورم ديكريتور دو بروبابيليتي. هانتوما غتشوفوا هذا الشرح اللي قلت انا غنحطو سو فورم دو كالكول دو probabilité. Alors tout simplement قلت لكم c'est quoi la probabilité que une pièce défectueuse. هانتوما كتلاحظوا يعني ليفينمون اللي ديجا محقق شنو هو ديفيكتوز. شنو غادي نحسب انا؟ غنحسب الاحتمال باش هذيك لا بيس ديفيكتوز تكون جايه من لا ماشين ا. لاحظتوا يعني بي دو ا ساشون كوا ساشون كو لا بيس اللي ديفيكتوز. يعني خاصنا نترجمها سو فورم دو probabilité كونديسيونيل. ديما قلت لكم فاش كتكون يعني داك لو تيرم ديال ساشون كو ولا لو سونس ديال لا فراز كتفهم بانها راه ديجا كاين واحد الشرط ضروري ما كتخدم بلا بروبابيليتي كونديسيونيل. وبيان سور سولون لا فورمول دو باز ديال ا ساشون بي كتساوي ا انتر بي على بي دو بي كنطبقها تو سامبلومون على هاد لو كا. دونك ا ساشون دي كتساوي هي بي دو ا انتر دي على بي دو دي. دونك بالنسبه للبسط راه ديجا حنا حاسبينه علاش لحقاش الاخوان ا انتر دي راه هي دي انتر ا اللي حسبناه هنايا راه هي دي انتر ا، راه ا انتر بي تساوي بي انتر ا. ما كاينش مشكل في الانترسيكسيون يعني واخا تقلب لي دو ايفينمون ما كاينش بروبليم اوكي. الوغ ا انتر دي هي دي انتر ا، وبالنسبه لبي دو دي راه ديجا لقيناها في لا بروميير كيسيون الاخوان. الوغ دي انتر ا حنا ديجا حسبنا لا فالور ديالها عطاتنا 0.01 واللي هي بحد ذاتها هي هادي. دونك ها هي 0.01 وبي دو دي حتى ديجا حاسبينها عطاتنا 0.027 غادي نعوضها هنايا. دونك كندير لو رابور ما بين هاد لي دو فالور كتعطيني ان ريزولتا ديال 0.37. Donc الاحتمال باش تكون لا بيس provient de la machine A sachant que elle est défectueuse هو 0.37 ونقدروا نقولوا يعني 37% 37%. Après الاخوان دوزو vers la réponse de la troisième question. OK. Après الاخوان دوزو vers la réponse de la troisième question. Alors la troisième question c'était quoi? C'était que on va calculer la probabilité que une pièce provient de la machine C sachant que elle est non défectueuse. يعني هذا هو لو سونس ديال لا ترويزيام كيسيون. قال لك حسب لي الاحتمال ديال واحد لا بيس تكون جايه من لا ماشين سي مع العلم بان هاد لا بيس اللي نون ديفيكتوز سيتادير il marche bien يعني مزيانه ديك لا بيس ما فيها حتى شي مشكل اوكي. على ديفيكتوز شنو كنقصدوا بها؟ كنقصدوا بان لا ماشين يعني كنقصدوا بان لا بيس نو فونكسيون با ما خداماش مثلا ولا فيها ان ديفو انسي دو سويت. هذا هو المقصود بديفيكتوز اوكي. والنون ديفيكتوز هو العكس يعني لا يعني داك لو برودوي ولا داك لا بيس سو فونكسيون بيان. Alors, comme je vous l'ai l'essence de la phrase, on traduit sous forme d'un événement. Alors, l'événement se présente de la forme suivante. C'est qu'on va calculer la probabilité que la pièce provient de la machine C, sachant qu'elle est non défectueuse. Il y a des barres. Il y a le mot tout simplement الحدث المضاد l'événement contraire. l'événement contraire ديال défectueuse راه هو دي باغ يعني non défectueuse. هاد الباغ كنقصدوا بها l'événement contraire. alors voilà P de C sachant des barres à quoi est égal نطبقوا هذيك la formule de base ديال la probabilité conditionnelle غتساوي tout simplement هي C inter des barres على P de des barres. ودابا خصني نخدم العقل ديالي ونشوف كل حاجه من غادي نجيبها. نبداو premièrement بالمقام.
اوكي اللي هو بي دو ديبار. بي دو ديبار الاخوان راه ديجا درت واحد لا فيديو من قبل اللي هي لا فيديو نيميرو 1 في لا بلاي ليست ديال البروبابيليتي، وراه طرقت لهاد لو تيرم ديال ليفينمون كونترير. دونك بي دو ديبار تو سامبلومون شنو كيساوي؟ هو واحد ناقص بي دو دي. ديما كنديروا واحد اللي هي لا فالور ماكسيمال ديال لا بروبابيليتي وكنقسم منها ليفينمون العادي اللي هو ليفينمون دو باز اللي هو الدي يعني ديفيكتوز. وديفيكتوز حنا راه ديجا بي دو دي حنا ديجا حاسبين يعني لو كونسيبت ديالها. الوغ نشوفوا البسط بالنسبه لبي دو سي انتر ديبار. دونك في هاد لو كاش كنقصدوا بها بانه لا probabilité que la pièce soit défectueuse soit provient de la machine C et non défectueuse. OK et non défectueuse. شنو غادي نديرو حنايا باش يمكن لنا نحسبوا هاد لو كونسيبت؟ غادي ندير tout simplement la probabilité que la pièce provient de la machine C ونقص منها الاحتمال ديال لا بيس باش تكون جايه من لا ماشين سي وتكون ديفيكتوز. اوكي تكون من لا ماشين سي اي ديفيكتوز. هذا سون دي فورمول دو باز يكفي انكم تاخذوهم باش يمكن لكم يعني تطبقوهم في لي زيكزارسيس ديالكم. الوغ بي دو سي انتر ديبار كتساوي هي بي دو سي ناقص بي دو سي انتر دي. ونقدروا كذلك نلقاو يعني نوتر كا مثلا تقدر تلقى مثلا بي دو سي بار انتر دي. بي دو سي بار انتر دي في هاد لو كا كدير بي دو دي ناقص بي دو سي انتر دي. بي ديما كتحيد داك ليفينمون اللي ما فيهش البار كتحط الاحتمال ديالو وكتنقص منه لانترسيكسيون ما فيهاش البار بالمره كاع كيف ما كتلاحظوا هنايا. دونك سي انتر دي بار كتساوي هي سي ناقص سي انتر دي. اوكي الوغ بي دو سي الاخوان ديجا عندنا لو كونسيبت ديالها هي 0.5 وبالنسبه لسي انتر دي راه ديجا حسبناها الاخوان اللي هي دي انتر سي كيف ما قلت لكم واخا تقلبوهم يا با سوسي. دونك دي انتر سي ها هي ديجا حنا حسبنا لو كونسيبت ديالها اللي هي 0.05. اوكي الوغ نديرو 0.5 موان 0.205 مقسوم على واحد ناقص بي دو دي وبي دو دي هي اللي حسبنا في لا بروميير كيسيون لي 0.027. دونك كندير ان رومبلاسمون نيميريك ديال لي ريزولطا ديالي وكيخرج لي ان ريزولطا فينال ديال 0.50 سيتادير الاحتمال باش تكون لا بيس جايه من لا ماشين سي ساشون كو الي نون ديفيكتوز هو 50% سي 50%. Alors j'espère تكونوا فهمتوا معايا الاخوان le concept ديال la probabilité conditionnelle et le concept de la formule de Bayes. وغادي نعاودوا ان شاء الله نشوفوا ان دوزيام اكزرسيس فيه هاد لو كونسيبت ديال لا فورمول دو بيز وكذلك لا probabilité conditionnelle باش يمكن لكم ترينيو مزيان على هاد لي دو كونسيبت اللي تيكونوا يعني مرتبطين مع بعضياتهم في لا بلوبار دي زيكزرسيس ديال الكالكول دو probabilité. الوغ ما تنساوش الاخوان بارطاجوا مع الاخوان ديالكم ان شاء الله فيديو واحد اخرى وحياكم الله.